अस्सलामुअलैकुम सामीन। 30 रबीउल सानी और 3 नवंबर है। आज की ख़बर की शुरुआत दारुल उलूम महताबिया नगीना मेवात से मुफ्ती अहमद हुसैन साहब की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। आप माशाल्लाह इमाम व ख़तीब भी हैं और आप साथ ही दर्स व तदरीस का फरीज़ा भी अंजाम दे रहे हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालल्लज़ीन कफ़रू ला तस्मअू लिहाज़ल क़ुरआनि वल्ग़व फ़ीहि लअल्लकुम तग़लिबून। फलनुज़ीक़न्न الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.